ما فماش ابن واسهل من خبزه الهواء التونسيه، noisette chocolat. قد ما نقول لكم بنا شويه، وكل واحد يذوقها من عندي يقول لي ما بنها كيفاش عملتها. اليوم باش نشارككم الوصفه، يلا نعملوها مع بعضنا. خذيت حليب وزوز ساشيات من كريمة ال vanille والسكر vanille والسكر، طيبتهم على نار متوسطه، وبعد نزيد عليهم 20 جرام الزبدة ونخليها في récipient ونغطيها بال papier transparent ونخليها حتى تبرد في حرارة المطبخ. بعد ما تبرد باش نخلطها بال fouet كيما هكاك، نزيد عليها 200 جرام زبدة تكون حرارة المطبخ وملعقتين كبار من ال praliné noisette. لهنا تحصلنا على ال crème mousseline noisette. بعد بالنسبة للمونتاج، باش ناخذ couche الاولى من البسكوي ونزيد عليه القهوه، وبعد نزيد عليه ال couche الثانية من ال crème mousseline، ونكمل المونتاج بالطريقة هذيك. انا عندي ganache chocolat au lait، زدت حطيت في couche chocolat au lait فوق ال crème mousseline نتاعي. كان تحبوا نكتب لكم المقادير نكتبهم لكم تحت الفيديو. voilà، بعد كملت المونتاج نتاعي وخليتها في الثلاجة مده 6 سوايع. انا خليتها، ما تنجموا تخليوها ساعتين بركة في الثلاجة تبرد لكم. وبعد كملت المونتاج نتاعي، زينتها بال noisettes concassées على جناب. تنجموا كلها تعملوها noisettes concassées. انا مازال عندي crème mousseline، donc زدت كملت زينتها بال crème mousseline noisette من الفوق، وعندي شوية ganache chocolat، عملت نص ganache chocolat ونص noisettes concassées. تنجموا تعملوا تزينوا كيما تحبوا انتوما. حسيلو قد ما نقول لكم الوصفة هذه بنينه شويه، لازم تجربوها وتعطيني رايكم. توا نقول لكم سلام.